أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. والوالدات يرضعن أولا أولا أولادهن حولين كاملين. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. والوالدات يرضعن أو أولادهن حولين كاملين. حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. حولين كاملين لمن أراد أن الر- يتم الرضاعة. لمن أراد أن يتم الرضاعة. لمن أراد لمن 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 أراد لمن أراد أن الرض- يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. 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 لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تكلف لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. لا تضار والدة ب- بو- بول- بو- بوالدة بولدها بولدها ولا مولود له بولده. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. لا تضار والدة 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 بولدها. والدة بولدها ولا
ولا مولود مولود له بولد ولا بولده مولود له بولده ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما فإن أرادا فصالا عن تراض منهما فإن أرادا فصالا عن تراض منهما فإن فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم وإن أردت وإن أردتم أن تسترضعوا وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف فلا جناح علي فلا فلا جناح عليكم إذا سلمتم إذا سلمتم سلمتم ما آتيتم بالمعروف إذا سلم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير ठीक है बेटा, अब दोबारा शुरू से पढ़ते. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة
حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة لمن أراد أن يتم الرضاعة لمن أراد أن يتم لمن الرضاعة لمن أراد أن يتم الرضاعة لمن أراد أن لمن أراد أن يتم أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف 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 لا تكلف نفس إلا وسعها لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده لا تضار والوالدة بولدها مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما فإن أرادا فصالا عن تراص منهما فإن أرادا فصالا عن تراض منهما فإن أرادا فصالا عن تراص منهما تراض منهما تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير